كلها أيام ويهل علينا شهر الكريم. كل سنة وانتوا طيبين. وعشان رمضان بقى قرب، محتاجين بقى نشيل شوية حاجات كده بأفكار حلوة وبرضو توفير في الميزانية. ايه ده توفير في الميزانية ازاي يا بيبو؟ ده احنا شايفين فراخ. ما انا هقول لكم دي مش اي فراخ. هقول لكم بقى النهاردة على افكار حلوة. وده بقى بيض الفراخ اللي انا جبتها النهاردة. هقول لكم بقى سعرها كام وهنسويها ازاي ونتبلها ازاي، هنقسمها ازاي وسعرها ايه ونجيبها منين. خليكي بقى متابعة معايا كده وهنمشي مع بعض خطوة خطوة. فيديو النهاردة يستاهل لايك، ما تنسيش تحطي اللايك وتعملي اشتراك لو لسه ما اشتركتيش في مطبخ بيبو، وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. بصوا بقى، انا نزلت السوق النهاردة وقلت لازم بقى اشتري حبة حاجات كده عشان خاطر رمضان. احنا في رمضان بنبقى صايمين ومفرهطين، مش هنقدر ننزل السوق كل يوم. نزلت بقى جبت الفراخ دي فراخ اسمها بلدي عتائي. بلدي عتائي حمرا. انا اول ما اتجوزت كنت بتلخبط في الفراخ دي، فعرفت ان في بلدي عتائي اللي هي الامهات اللي هي بيبقى وزنها 3 كيلو و4 كيلو، وفي بلدي عتائي حمرا دي بيبقى وزنها كيلو ونص، من كيلو ونص ل2 كيلو، يعني كيلو ونص، كيلو 700، كيلو 800، لحد 2 كيلو، وممكن اكتر من 2 كيلو، بس هي لحد 2 كيلو حلو. الكيلو منها بكام؟ ب80 جنيه. نفس سعر الفراخ البيضة، الكيلو ب80 جنيه. بس دي طبعا بقى طعمها احلى بكتير وافيد، وكأنك كده بتاكلي بط ووز. طعمها تحفة ولحمها احمر، وبتطلعي حبة شوربة منها روعة. انا مش عارفة ازاي الناس بتنسى الفراخ دي. فراخ البلدي العتائي الحمراء هي اللي بيبقى جواها بيض، تمام. اما التانية الامهات ما بيبقاش فيها بيض، وزي ما قلت لكم الوزن بتاعها بيبقى كبير، 3 كيلو و4 كيلو. دي بتاخد سوا ودي بتاخد سوا. بس العتائي الحمراء زي ما قلت لكم وزنها بيكون من كيلو ونص ل2 كيلو، بيبقى حلو جدا. بتاخد سوا بس انا هقول لكم احنا هنحل موضوع السوا ده ازاي وتسويها بسرعة جدا ازاي. البيض ده طبعا بيبقى طعمه في منتهى الجمال، بيبقى طعمه حلو جدا. والفراخ نفسها بتبقى زبدة كده، واللحم احمر، والوراك كأنك بتاكلي رومي بالظبط. بيض الفراخ ده بقى انا بسلقه وبحط عليه شوية ملح كده، بتعمليه كأنك بتسلقي بيض عادي جدا. بس مش عايزة اقول لكم بقى على طعمه، بيبقى في منتهى الجمال. وتاكليه بقى جنب شوية فول، تحطيه كده في عيش، بيبقى طعمه حلو جدا جدا. وممكن كمان تفضي كل بيضة كده وتقليها. هنا انا بقى بتبله كده بشويه ملح وفلفل، لاني انا حرفيا بموت فيه. لما بجيب الفراخ دي بقول لبتاع الفراخ خلي لي البيض كده في كيس لوحده، وبفضل ماسكاه في ايدي كده، ما بحطوش مع اي حاجه علشان ما يتفعص، عشان انا بحب اسلقه. دي بقى زي ما قلت لكم الفراخ بتاعتنا. بصوا بقى، انا بجيب الفرخه من كيلو 700، كيلو 800، كيلو 900 بالكتير قوي. بس انا دايما بحب اجيب ايه اللي هي كيلو 700، كيلو 800، بيبقى وزنها حلو ومعقول وبرضه سعرها حلو. يعني بتبقى حوالي كده ب120 جنيه، 130 جنيه الفرخة، فسعرها حلو. وكمان زي ما قلت لكم دي بلدي مش بيضة، انا ما بحبش البيضة. البيضة دي ما بيبقاش ليها طعم خالص. ما اعملش الفراخ البيضة الا في صينية، اعملها شيش طاووق، اعمل بانيه، لكن كفرخة كده ما بحسش ان انا اكلت فراخ لو عملت فرخة بيضة. هبدأ بقى اغسل الفراخ بتاعتي كويس جدا. هنا الفراخ انا غسلتها حلو جدا جدا تحت الحنفية، ونضفتها من جوه كده. وهي اصلا بتبقى زي ما انتوا شايفين بيضة فلة. يعني انا مش عايزة اقول لكم هي ما بتاخدش مجهود في التنظيف زي الفراخ البيضة. بعد كده بقى رحت حطاها في ميه وهسيبها في محلول النقع. عبارة عن ايه محلول النقع؟ اللي مش هيخلي معاكي اي زفارة في الفراخ، ولاي طيور تستخدميه. ملح وليمون، بس كده، ملح وليمون. المحلول ده ما يخليش معاكي في ريحة زفارة خالص، في سواء في فراخ، سواء في حمام، بط، وز، رومي. هو ده المحلول اللي يخلي الفراخ بتاعتك تبقى زي الفل. هسيبها بقى في محلول النقع شوية، وبعد ربع ساعة كده او نص ساعة هشطفها تحت الحنفية واصفيها.
بعد كده بقى هتبل الفراخ. انا طبعا لما الفراخ جبتها غسلتها مرة واحدة، وهنشيلها متبلة في الفريزر عشان يبقى اللحم بتاعها كده ايه شارب من التتبيلة، وتبقى الفرخة طعمة وجميلة. معي 5 بصلات كبار، يعني لكل فرخة بصلاية، وملح على فلفل اسود. انا كنت حاطة بقى ايه، مكانش عندي فلفل اسود، فدي دقة كده ملح بفلفل اسود كنت عاملاه فحطيت منها. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر علينا انا وحبايبي ومتابعيني ستات شاطرة، ما عندناش حاجة بنعرف نتصرف على طول ونحط البديل. نزلت بقى كمان بمعلقة صغيرة من البهارات المشكلة، ومعلقة كبيرة من السكر. بس كده، هي دي التتبيلة بتاعتي: ملح، فلفل، بهارات مشكلة، سكر. هضرب بقى البهارات بتاعتي مع البصل في الكبة. عايزة تبشري بقى البصل بتاعك على ايدك وتتبليه بعد كده، تمام. وزي ما انت شايفة بقى، انا لما كترتش في التوابل علشان خاطر نحس بطعم اللحم الفراخ كده واحنا بناكله. دي الفراخ بعد ما غسلتها بقى طلعتها من محلول النقع، وغسلتها كويس جدا تحت الحنفية وصفيتها زي ما انتوا شايفين. الفرخة تبارك الله زي الفل. هبدأ اتبلها من جوه بقى كويس جدا جدا، وما بين اللي وراك كده افتح واحط التتبيلة، وهتبلها كده من بره بس كده. وبعد كده هكتف الفرخة بتاعتي علشان لما اخرجها في اي وقت بقى، كل سنة وانتوا طيبين في رمضان، اخرجها تبقى جاهزة ومتبلة ومغسولة وزي الفل. طيب تعالوا بقى اقول لكم طريقة التسوية بتاعة البلدي العتائي، عشان في ناس كتيرة ما بتجيبهاش بسبب التسوية. عندك 3 طرق للتسوية، هقولك اسهلهم. من بالليل، يعني انت بكره عارفه ان شاء الله باذن الله هتعملي فرخه، هتطلعي الفرخه من بالليل وهتديها غلوه غلوه، كانك هتبداي تسلقيها. هتظبطي الشوربه بتاعتك بالحبهان وورق اللورا وشويه فلفل، وتسقطي فيها الفرخه وكمان طماطمايه والبصل، وحطي بصلايه، وادي الفرخه غلوتين بس على النار، واقفلي عليها وسيبيها ايه على الصبح. يعني الكلام ده تعمليه مثلا ايه على السحور، تدي الفرخة بتاعتك غلوتين وتطفي عليها وتسيبيها للصبح. تصحي الصبح تولعي عليها، مش هتاخد معاكي ساعة زمن او ساعة الا ربع تسوية بس كده. دي اسهل طريقه انا بعملها. بطلع الفرخه من بالليل، يعني في رمضان بقى كل سنه وانتم طيبين، على السحور اديها غلوتين كاني خلاص هسويها واظبط الشوربه وكل حاجه، وبعد كده غلوتين واغطي عليها واسيبها. اصحى افتح عليها النار، مش هتاخد معايا ساعه الا ربع، لو او ساعه بالكتير قوي. طب انتي بقى لو عندك حله ضغط، مش هتاخد معاكي في حله الضغط الا ساعه الا ربع. طيب ولا دوت ولا فتحتي عليها ولا حلة الضغط، تاخد معاكي قد ايه؟ تاخد معاكي حوالي ساعتين. شغلي عليها النار وتظبطي الشوربة بتاعتك وتعلي كده لحد ما تاخد غلوتين، وبعد كده بتهدي النار كده وتغطيها وتسيبيها بقى ساعتين مع نفسها. الفرخة تستوي معاكي وتبقى زي الفل. لحمها طري، لحمها في منتهى الجمال، حلو جدا جدا، ومفيش احلى ولا اطعم من كده. فيها فايدة، كأنك بتاكلي زي ما قلتلك بط وز رومي. الفراخ البيضة ملهاش اي طعم، وزي ما قلتلكوا هي بنفس سعر الفراخ البيضة. انا هنا بقى تبلت كل فرخة، وهشيل بقى كل فرخة في الكيس متبلة ومتنضفة زي ما انتوا شايفين كده وزي الفل. في اليوم ده برضو انا جبت اجنحة، الاجنحة كانت الكيلو ب55 جنيه. تبلتها بنفس التتبيلة. التتبيلة دي تبلي بيها اي حاجة تجيبيها، وراك، اجنحة، بانيه. بس طبعا لو هنعمل بانيه انا بقطع البصل، بقطعه كده طرنشات، مش بحبه ان هو يبقى ناعم علشان خاطر البصل ما يلزقش في البقسماط لما اجي احمر البانيه. ودي كانت بقى الفراخ بتاعتي، ما شاء الله تبارك الله بقت زي الفل وجاهزة. هشيلها بقى في الفريزر وقت ما احب اطلع منها بقى جاهزة عندي ومتبلة وكل حاجة تمام التمام. هتجيبيها منين؟ من عند بتاع الفراخ، هتقولي له انا عايزة فراخ عتائي حمراء، هتلاقي ليها عرف كده
بيبقى كبير شوية، والريش بتاعها بيبقى بني محمر في ابيض خفيف. هي دي الفراخ العتائي الحمراء، وكمان بيبقى جواها البيض اللي انتوا شفتوه. هاتوها بقى وجربوها، هتعجبكم جدا. ودي كانت اول تجهيزاتي لشهر رمضان. كل سنة وانتوا طيبين. استنوني بقى في الوصفات اللي جاية، هنعمل تفريزات من الخضار وحاجات لرمضان حلوة جدا وهتعجبكم جدا. ما تنسيش بقى لو عجبك الفيديو تحطي لايك، عشان اللايك ده هو اللي بيرفع الفيديو وعلشان الكل يستفيد. اسيبكم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم.